جيت نجاوب تي ناس اللي من طبيعة الحال ما عارفينش شنو هي المسؤولية نهائيا، مادام انكم كتنتقدوا المراة الحرة وخدامه على راسها وبدراعها بحالها بحال اي راجل، ما تقدرش عليها. هذوك اللي كيعلقوا شي تعاليق سلبيين او يعني شي كلام ماشي حتى لتما، تخيل انك بديتي من الام ديالك، من الاخت ديالك، من خالتك، من عمتك، الا مشيتي ذكرتي المراة الحرة باللسان ديالك، ماشي يعني بالفم ديالك موسخ، ماشي غسل فمك عاد اجي هضر عليها. المراة الحرة من طبيعة الحال هذيك اللي كتخدم بالحلال، كتنوض الصباح بكري كتمشي تخدم، عندها وليداتها خدامه عليهم، ماشي ساهله. واللي غادي يعرف هادشي هما الناس اللي عارفين شنو هي المسؤولية. واش انت تقدر تنوض الصباح تمشي تخدم بحالك بحال اي راجل، هز المسؤولية ديال الوليدات، كل شيء من طقطق السلام عليكم، الملابس، الاكل، التمدرس، الطبيب، والرعاية ديالهم. يعني واخا كتخليهم كتمشي للخدمة وتخليهم، ولكن متبعاهم بالتليفون شنو درتو شنو فعلتو. شنو كتعني هاد المراة هادي؟ شنو كتخدم؟ شنو هي الخدمة ديالها؟ شنو هي الدور ديالها؟ الدور ديالها يعني كتخدم بجوج خدمات، يعني كتقوم الدور ديال جوج الناس، ديال المراة وراجل. كتكون برا هي خدمة الراجل، كتدخل كدير الخدمة ديال العيالات اللي راهم جالسين في الدار، ولكن هي كدير هادشي كامل بوحدها. غادي تقولوا معذبة. اكيد الا كانت دازت في واحد الحياة خايبة وكتفضل انها تعيش بوحدها، ما معذباش، حيت هذاك العذاب اللي كانت تعذبت في الاول قبل ما تطلق مثلا. هذه يعني المراة اللي كنهضر عليها انا اللي غادي نحس بها، حيت انا بحالي انا اللي مجربه المسؤولية، ما غتغلبنيش اي حاجة، ما غتغلبنيش المسؤولية ديال الدار من برا والداخل. الحمد لله. الحاجة اللي كنخاف منها انا هي الله سبحانه وتعالى والصحة ديالي ما تمشيليش. ما حد الصحة ديالي عندي الحمد لله، رانا عارفه ما غادي يخصني حتى شي حاجة، غادي ندمر غنخدم. الله يهديكم. راه الا كانوا شي عيالات خايبين راه كاينين بنات الناس، كاينين بنات الناس اللي كتجيبها بدراعها وتجي تقسمها مع ولادها تاكلها ومرتاحه، كتنعس نعاس ديالها في الوقت، 6 السوايع ديالها في الوقت، ما تسهر ما حتى شي حاجة، عندها نعاس ديالها مضبوط، الوقت ديالها ما تفوتوش. كتفيق الصباح عندها plan ديالها تمشي للخدمة تخدم. هذيك راه ما تقدرش عليها لا انت ولا غيرك، واخا تعلق حتى تعيا، كما كيقولوا التراب الناشف، الرملة الناشفه ما كتلصقش. لصق غير علق، غير هضر، غير قول. ديرها في بالك بلي انك كتبدا من الام ديالك واختك وخالتك وعمتك. وتحياتي للناس اللي عندهم العقلية الراقية، هاد الشابو ديالكم، حيتاش كاينين الناس رجال وكاينين شمايت وكاينين بنات الناس وكاينين المعفونات وكاينين المتوسخات، هما اللي كيوسخوا الدنيا. ايوا خليكم، خليو لي شي تعاليق. اللي في حقي. نشوف. تحياتي لكم. أيوة، اسمعي.